السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه فتي شهوات. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يا رب يلقى لكم صحه جيده. اليوم ان شاء الله نشارك معكم الغديوه ديالي اللي هي العدس. هادشي اللي كيصلح في هذا البرد هذا. بالنسبه للعدس نتوما على حسب الكميه اللي عندكم كنقيوه مزيان داك الحجر، كنغسلوه مزيان وكنديروه في واحد الكوكوط. ومن بعد كنشدو البصله كنقيوها كنغسلوها هي والثومه كما قلت لكم. نتوما على حسب اللي متوفر عندكم. كنحكو البسطه بداك الحكاكه الغليظه بهذه الطريقه هذه، ماشي في الرقيقه. من بعد كنحكو الثومه في الحكاكه الرقيقه. وملي عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده. ولاول مره كتشوف القناه ديالي فضلا وليس امرا تشترك فيها. واللايك لايك لايك. الله يجازيكم بخير ويعطيكم صحتكم ويخلي لكم وليداتكم ويعطيكم ما تتمناو. من بعد كنزيدو مطيشه ديال الحك. وبالنسبه للعطريه درت سكينجبير، الابزار، الخرقوم البلدي، الفلفله حلوه سمحولي يعني التحميره، الخرقوم البلدي حتى هو، وشويه ديال الكمون غير ما تكتروش. لا تحذف ليا هذا المقطع هذا. الملح على حسب الذوق. صدقوني ساهل وكيجي بنين، كل هو الطريقه ديالو، ولكن هذه الطريقه كتجي سهله كتجي بنينه بزاف. صافي ومن بعد كنضيفوا الزيت البلديه والروميه وكنحركو مزيان حتى كتدخل داك العقامه في داك العدس. صافي ومن بعد كنشعلوا عليها البوطه، تكون البوطه مهيله باش ما تحرقناش القامه. صافي ومن بعد كنحركو حتى كتدخل ديك العقامه في العدس، تشحر واحد شويه، البوطه تكون ناقصه باش ما تحرق لكمش. صافي ومن بعد كنشدو واحد الربطه ديال القزبر ومعدنوس كنربطوها، كنضيفوها على الطاوه ديالنا وكنمرقو كيتغطى لنا داك العدس. صافي ومن بعد كنشدو عليها ملي تحسوا بالكوكوط صفرات كتحسبوا واحد ربع ساعه حتى لثلث ساعه. صافي ومن بعد كنحلو عليه كنشوفوا واش طاب، كنخليوه كيتشرب مزيان حتى كيتعلك. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. من بعد كنحيدو داك القزبر معلبس بعد ما طلقنا البنه ديالنا. هانتوما النتيجه الاخيره ديالو، شوفوا كيفاش كيجي. ومن بعد باش ما يتبقاش لنا داك الريحه ديال الحوت في الدار شديت بخرة درت فيها شويه ديال العود باش تبقى الريحه زوينه. كتعرفوا من بعد الحوت كيفاش كتولي الدار بالريحه. وبالصحه والراحه، ونتلاقاو في فيديو ان شاء الله جديد. مع السلامه.